Salam alaikum, bonjour mes élèves, j'espère que tout va bien. Donc اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا une nouvelle leçon s'appelle l'effet de la résistance électrique sur l'intensité du courant électrique. يعني تأثير المقاومة الكهربائية على شدة التيار الكهربائي. دونك ملي بدينا هاد لابارتي ديال الالكتريسيتي شفنا بزاف ديال لي كومبوزون الكتريك. شفنا لامب، شفنا بيل، شفنا ديود الكترون لومينيسونت، شفنا موتور، شفنا بزاف ديال لي كومبوزون الكتريك. ولكن في هذا الدرس هذا ان شاء الله غادي نشوفوا واحد عنصر اللي هو مهم بزاف وكيتواجد في جميع الاجهزه الكهربائيه. اي جهاز كهربائي بغيتي غتلقى هذا الكومبوزون الكتريك فيه، اللي هو لو كونديكتور اوميك، الموصل الاومي. وفي هذا الدرس هذا غادي نعرفوا شنو الاهميه ديالو، يعني وشنو لو رول ديالو دون ان سيركوي الكتريك كالكونك. دونك نبداو الدرس ديالنا ونشوفوا grand 1 notion de la résistance électrique et son effet sur un circuit électrique. ونبداو بواحد l'expérience، نخليكم تشوفوا هاد l'expérience هادي. Bonjour, dans cette vidéo nous allons découvrir quelle est l'influence, quel est le rôle d'une résistance dans un circuit électrique. Pour cela nous avons réalisé un petit montage très simple constitué d'une pile, d'une ampoule et d'un ampèremètre qui mesure l'intensité du courant dans ce petit circuit en série. Initialement, il n'y a pas de résistance dans le circuit et l'ampèremètre indique une intensité égale à 0,22 ampères. J'ai indiqué ici que lorsque la résistance vaut 0, l'intensité vaut 0,22 ampères. Nous allons insérer dans le circuit une première résistance de valeur 18 ohms. La résistance va être insérée en série, donc je débranche ici, je place la résistance en série dans le circuit et je remesure la valeur de l'intensité du courant. On mesure ici pour la résistance R1 qui vaut 18 ohms, une intensité égale à 0,14 ampères. On peut remarquer que l'ampoule a diminué son éclat. C'est logique, l'intensité dans le circuit a diminué. On va maintenant prendre la résistance R2 égale à 26 ohms, toujours en série. Avec la résistance R2 égale à 26 ohms, l'éclat de l'ampoule est à peine perceptible et on mesure une intensité de 0,11 ampères. Donc l'intensité a encore diminué pendant que la résistance, elle, a augmenté. Et enfin, troisième et dernière mesure, on prend la résistance R3 de valeur 216 ohms que l'on insère toujours en série dans le circuit. Et ici, l'ampoule a cessé de briller, mais on mesure toujours un petit courant égal à 0,02 ampères. Donc on peut constater ici, et ça va être notre conclusion, que dans un circuit en série, plus la résistance est grande, plus l'intensité du courant est petite. Ce que l'on peut traduire par ce petit diagramme, quand R augmente, cela implique que I diminue. يعني كخلاصة على هاد التجربة هادي هو لو كونديكتور اوميك كيتميز بواحد الغراندور فيزيك، يعني بواحد المقدار فيزيائي كيسابيل لا ريزيستانس الكتريك، المقاومة الكهربائية. إذا أي موصل أومي فهو كيتميز بواحد المقدار فيزيائي سميتو المقاومة الكهربائية. كيقاوم ماذا؟ كيريزيست كوا هاد الكونديكتور اوميك؟ كيف ما شفنا في ليكسبيريونس كيقاوم ليا التيار الكهربائي، لانتونسيتي دو كورون الكتريك. يعني كل ما كان عندي لانتونسيتي دو كورون الكتريك كبيرة، اون فوا غادي نزيد كونديكتور اوميك في هذاك لو سيركوي، اشنو غادي يوقع على ديك لانتونسيتي؟ غتنقص. 3. Conclusion. Un conducteur ohmique résistor est un dipôle polarisé de forme cylindrique dont les deux bornes sont identiques.
Un conducteur ohmique est caractérisé par une grandeur électrique appelée résistance. Cette grandeur se note R et son unité est l'onde de symbole oméga. Le symbole normalisé du conducteur ohmique est, donc كيف ما كتشوفوا, plus la résistance présente dans un circuit est élevée, plus l'intensité du courant électrique dans ce circuit est faible. Donc, comment on va mesurer la valeur de la résistance électrique? Donc, pour mesurer la valeur de la résistance électrique, on a deux méthodes. La première méthode, c'est la méthode directe avec l'ohmmètre, l'appareil l'ohmmètre, et la deuxième méthode avec le code des couleurs. يعني باش نقيس القيمة ديال المقاومة الكهربائية عندي جوج ديال الطرق. الطريقة الأولى هي الطريقة المباشرة باستعمال جهاز الأوممتر، أو بالطريقة الثانية هي طريقة الترقيم الألوان أو ترقيم الألوان. وإن شاء الله في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا الطريقتين. الطريقة الأولى هي اللي كنا شفناها في الإكسبيريونس، الطريقة المباشرة غنتكلموا عليها دابا. Mesure une résistance avec un ohm-mètre. Un multimètre peut également servir à mesurer une résistance. Il doit alors être utilisé en mode ohm-mètre. A. On choisit la borne COM et la borne portant le symbole oméga. Le multimètre est relié directement aux deux bornes de la résistance. C. On choisit le calibre le plus élevé, puis on diminue celle-ci jusqu'à trouver le plus petit des calibres, supérieur à la valeur mesurée. ندوزو الدوزيام بارتي اللي هي مهمة بزاف، هي mesure avec le code des couleurs، يعني القياس عن طريق الترقيم بالألوان. شنو الهدف من هاد لابارتي هادي، أو شنو لوبجيكتيف ديالها؟ هو أنني عندي واحد الكونديكتور أوميك، عندي واحد الموصل أومي، وبغيت نعرف لا فالور ديال لا ريزيستانس ديالو، بغيت نعرف قيمة المقاومة ديالو شحال كتساوي، ولكن ما عنديش ملتيمتر او لا اوممتر، ما عنديش، وبغيت نعرف لا فالور ديال هاد الكونديكتور او لا فالور ديال لا ريزيستانس ديال هاد الكونديكتور اوميك. اذا في هاد الحالة هادي يكفي انني نكون عارف جوج ديال المسائل. المسألة الأولى هي نكون عارف واحد القاعدة، والمسألة الثانية هي نكون عارف الجدول. إذا نبداو بقاعدة. القاعدة هي شنو؟ اش كتقول ليا؟ كتقول ليا بأن جميع لي كونديكتور أوميك أغلب ديالهم تقريبا فيهم 4 ديال الألوان، 4 ديال لي زانو ولا 4 ديال الحلقات. هذوك الحلقات كيكونوا دايرين وملونين مزيان. هاد الحلقات هادو 3 اللي كيكونوا قراب هما اللي كيهموني بزاف، هما اللي كيعطيوني لا فالور ديال لا ريزيستانس الكتريك. هذيك الحلقه الرابعه نخليوها من بعد، نتكلموا على هذوك 3 الحلقات. اول حلقه فيهم premier anneau correspond au premier chiffre de la résistance. اذا انا بغيت نعرف القيمه ديال هاد لا ريزيستانس الكتريك كيف ما كتشوفوا في هاد الصوره اللي عندي الحلقه الاولى اللي على اليسار اللون ديالها مارون. غادي نكتب ار لا ريزيستانس ايغال، وغادي نشوف لا كولور اللي عندي تما مارون، وغادي نهبط للجدول. اذا مارون شحال الكود ديالو هو 1، غادي نكتب 1 مزيان. غادي نجي للدوزيام انو. Deuxième anneau, je qui goulou lié القاعدة correspond au deuxième chiffre de la résistance. الحلقة الأولى هي البروميير شيفر، الحلقة الثانية deuxième chiffre. إذا غادي نشوف نوار، غادي نقلب على نوار، غنلقاه هو الأول، شحال الكود ديالو هو 0. غادي نكتب حدا داك الواحد اللي كتبت، غنكتب 0 مزيان. غادي نشوف التخوازيام انو اشنو سميتو، قالك التخوازيام انو correspond au nombre de 0 de la résistance. إذا التخوازيام انو شنو هو عدد الأصفار. شمن اللون عندي في التخوازيام انو؟ عندي هو اورانج. شحال عندي من الكود ديالو، او شحال عندي شنو هو الكود ديالو؟ هو 3. اذا التخوازيام كولون هو 3 ديال لي 0. اذا 0 0 0. دونك هاد لا ريزيستانس هادي ايغال ار ايغال
10 000 ohms. Donc la résistance de ce conducteur ohmique R égale 10 000 ohms. D'abord, on a l'exercice d'application خفيف. Déterminer la valeur des résistances suivantes. On dit deux conducteurs ohmiques. Ces deux conducteurs ohmiques, غادي نحسب اولا غادي نقيس اولا غادي نعرف لي ريزيستانس ديالهم شحال كيساويو. نبدا الكونديكتور اوميك اللي كاين على اليسار. دونك عندي كيف ما العاده عندي 3 اولا 4 كولور اللي كيهموني انا بزاف اللي كيعطيني لا فالور هما لي 3 بروميي كولور. مزيان عندي روج فيولي مارون. نبدا بالقاعده شنو كتقول لي بان الانو بروميي انو هو شنو كوريسبون او بروميي شيفر. اذا عندي روج شحال لو كود ديالو هو 2 غادي نكتب ار ايغال نكتب 2 هي الاولى. مزيان غادي ندوز للدوزيام انو اللي هو فيولي. غادي نقلب في الطابلو على الفيولي الكود ديالو هو 7 غادي نكتب 2 ونكتب حداها 7 2 ديال روج و7 ديال الفيولي. مزيان غيبقى لي التروازيام انو كيف ما قلنا اللي هو كوريسبون او نومبر دو زيرو دو لا ريزيستانس. اذا انو المارون شحال من شنو هو الكود ديالو في الجدول هو 1. اذا شحال من زيرو هو 0.1. اذا لا ريزيستانس ديال هذا الكونديكتور اوميك R égale 270 اوم. غادي ندوز للدوزيام كونديكتور اوميك ونقيس لا فالور ديال او لا ريزيستانس ديالها. كيف ما قلنا عندنا 4 كولور اللي كيهموني هما لي 3 بروميي كولور ولا لي 3 بروميي انو. نبدا بروميي انو اللي هو كوريسبون او بروميي شيفر. دونك المارون غادي نقلب على الكود ديالو هو 1 غادي نكتب R égale 1 ونشوف دوزيام انو هو النومبر نوار او لانو نوار. مزيان غادي نقلب على النوار في لو كود ديالو شحال غنلقاه هو 0. دونك غادي نكتب 1 ونكتب حداها 0. مزيان غيبقى لي التروازيام انو هو كوريسبون او نومبر ديال لي زيرو اورانج. التروازيام انو هو لورانج. اورانج شحال الكود ديالو هو 3. دونك عندي 3 ديال لي زيرو دونك هي 10000 اوم. دونك كونديكتور اوميك الاول لا ريزيستانس ديالو R1 égale 270 اوم. et conducteur ohmique deuxième conducteur ohmique la résistance ديالو est égale R2 égale 10000 ohms. اذا قاعده سهله وبسيطه كتمكننا باش نعرفوا لا ريزيستانس او لا فالور ديال لا ريزيستانس ديال كونديكتور اوميك بلا ما نخدم بملتيمتر ولا باوم متر. دونك كاتريام انو كوريسبون على لا بريسيزيون. هذاك الانو كاتريام انو اللي الاخر الهدف منه غير كيعطيني الدقه البريسيزيون ديال هذيك لا فالور.